السلام. اليوم غادي نصايبو هاد ال cookies بال pistache ونشا، كيجي زوين في المنظر ولذيذ في المذاق وساهل في التحضير. كنحتاجو 140 غرام ديال الزبدة بحرارة الغرفة، السكر glacé 90 غرام، بيضة وحده، pistache مهرمش، 225 غرام ديال النشا، 75 غرام ديال الدقيق. تنخلطو كلشي، تنعجنو الصابلي ديالنا، كنجمعوه، كنديرو كويره كنخشيو فيها جوج بيسطاشات اولا اللوز، تقدروا تعوضوا باللوز. كنحطوه في اللاطه ديال الفران، كندخلوه كيطيب الحرارة 190 درجه، كنراقبوه ما كنخليوهش يحمر من الفوق. تنديرو حمام مائي كندوبو فيه الشكلاط، كنغطسو فيه، كنغمسو فيه الكوكيز ديالنا، تنديرو خطوط بالشكلاط بيض، كنزوقو بال pistache والورد. بالصحة والراحة.